معقول حدا يكون عايش بالجنة ومنه عارف؟ ايه، انتوا عايشين بالجنة ومش عارفين. انتوا لبنانية، المناظر بتحكي عن حالها. نحن وصغار كانوا يقولوا طالع على الضيعة تصيف، بس هيدي نحن وصغار. اليوم الضيعة بعدها عايشة، الصيف شتي. عبالي فرجيكم كيف الضيعة بلبنان بتضل عايشة وقديش فيها حركة. وصلنا على بشري الحرارة 5، ايديا ما نحزز فيهم، لساني ما نحزز فيه. بس هون الاجواء ولا احلى من هيك، الهوا غير، النفس غير، الريحة غير، واللون غير. رح نكتشف سوا بشري والأرز منطقة أشهر من أن تعرف، ونشوف قديش في ثلج وكيف الضيعة عايشة بأيام شتوية. مشوار ببلش هلا. يا هلا يا هلا. اهلا بالشباب اهلا. اسمي جورج رحمة، صار لي 13 سنة فاتح. كل منتجاتنا بيتوتية، ما عندي شيء من برا. واللقمة كتير طيبة وكتير العالم حبتها، وعم تيجي عم تقصدني من جميع الأقاصي، حتى من الخارج عم بيجوا لعندي. أهلا بربكم، ساعة اللي بتجوا على بيتكم وعلى محلكم. مثل عم بياكل هوا، خفيفة كتير عجينتك. كثير كثير. من هيك هلا الاجانب الوقت اللي واحد بده يجي بيقول له مثلا بدك تروح على الشمال على الشرق، بروح عند صوت الحج، ما تروح عند غيره، بتاكل لهم مع سوا. عجينة ولا أرق من هيك، كتير خفيفة أساساً مثل كأنه فيها هوا كتير، والزعترات حادين من الضيعة. كل شيء كله بيتوتي، كله من البيت، كله بيتوتي، كله شغل ايدنا. كتير خفيفة. شفتك عم تحضر اللحمة قبل شوي، قلت لي اللحمة هيدي سبيسيال، مطبوخة قبل تطبخ اللحمة. مطبوخة قبل ما بتنعمل على النار، لأنه إذا بدك تعملها على النار بده ينزل هالزوم والواحد لا. خليني عنا نظيفة. أخذت هوارما تأكلها هون على بيت. غير عم راقبها وعم بتطلع إذا الزعتر كانت هالقد رقيقة وهالقد طيبة. القوارما مع لبنة شو وضعها؟ أول شي كسرت وحدة عروة قد ما رقيقة. عرفت قوارم مثل البيت، الضيعة، المالحة مزبوط، اللي فيها دهنتها مثل ما هي، الخبزة اللي كتير رقيقة، القرشة مثل البسكوي، اللبنة بتعطيها هيك شوية جوسينس. يا هيك تريقة يا بلا مع الهوايات بهيك قعدة. خلال دهامي بشري، عمري 76 سنة. يا أهلا وسهلا، سنة جديدة علينا وعليكم يا عرب. يا أهلا وسهلا فيكم. كفتة على السيخ دغري ولحمة نية. عظيم. ترويقة. يلا بعدوني لحمة نية على وكلة الصبح رائع. من بشري، من الملحمة تبعنا عن ايام جدي لبي اللي انا من 1950. حلو. ونحن بالسوق هون معروف الملحمة، كله بلدي بشي عزائر. لحمة نظيفة كل لحمة يوم. نظيفة، كله تربيتنا نحن بنربيها، يعني لا بنجيب لا من هون ولا من هون، كله انتاج محلي، انتاج الضيعة. وهلا رح نروق احلى ترويقة مع كاس عرق مع جبرتك. لحم خبيها بالزيت. خبيها بالزيت. لحوم عارف وما في عرق. بلدي غير شكل. لحوم وما في عرق ولا. يلا افتحها قول يا رب افتحها. يلا افتحها الله الله اللي خرج.
بعدين تقول له مرته خدها معكم. يلا كسلك كسلك. انا هيدي مية النبع بتجي دغري على البيوت. عرقات غير شكل مي مسقعة. داني حد مال سابح. داني منه عايز قارمة، كل الناس بتعرفه هون. دغري حد الكنيسة ما بضيع. اللي محطوطة على الطريق. لحمة طازة غير شكل. شوية ملح. شوية بهار. بقى هيك تبليشة يا بلا. واطيب طريقه عصبي نعي كمان. كمان كلا هو تدق لي هالاصوات عمل معروف. مندوق. اوف. عن جد غير شكل. سعود ولا ما هو غير شكل، هذا سعود غير شكل. هلا هذا يعني المعدة. فيها جوسينس غير شكل، فيها مش معقول. يلا حط ملح وبار واللحمات ودوق اللي بدك احلى بعيونك. لا دقيقة، هيدا شيء غير كل شيء اكله قبل يعني. ايه ما هيدا معلقه سعود انا بطبع ايدي، ما بجيب لا من براد ولا من مجلد ولا شيء، نحن بنطبع ايدنا انتاج محلي سعود لك السعود محلي، ده كل الصيفيه هيدي بالعيون وبالجر. ما إلها علاقة ابدا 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 بالسودة الغنم او ما سودة. لها شيء، هيدا معزي، هو طبيعة جرود عنيدة مثل الشرونية المعزي. هيدا نوقف. وتاتوني تعو. تفضلوا. روعة. بونجور. بونجور ستنا. كيفك؟ الو بونجوران. نعم 9 ل 5 بيمشي. نعم اهلا فيكي. الباص كل قديش وقت بيمشي؟ الباص نحن ما عندنا كل ساعة، الصبح كل نص ساعة لأنه الناس بتنزل تشتغل يعني عندهم شغل. أي ساعة ببلش؟ من الساعة 4. 4 الصبح. نعم وكمان. عاية وين على الدورة؟ نعم مظبوط، وبيرجع بيطلعهم من تحت لهون ب 7000. نعم نفس الساعة. فحيلا حدا بيقدر يعيش كل السنة بالضيعة ايه لأنه النقليات صارت كثير هينة. كثير هاينة ونحن ما عندنا تسكير طريق، كل السنة بتصير شي يوم يومين بالتالي. السواح اللي بدها تيجي على بشرب بتوصل على الدورة بتاخذ الباص، إذا وصل لهون بتوصلوه محل ما بده. ايه بس هو يعطي خبر والشوفير اكيد بيسألوه، بس مثلا يقول له تايجر هاوس يقول له اوتيل شبان، يعطي خبر السياح انه نقليات نعم اصطفان. نعم. ولا ما في منكم، ميرسي مدام. صرنا من 28/5/2012 2012 بنعمل زعتر وجبنه، جبنه تركيه، بيتزا، فطير سليق المشروحة ذكرتها؟ حط له سمسم وسماق زوباع. وزوباع. الاسعار غليت، زادت 40-50%، يعني صندوق الجبنه كان حقه 85,000 6 كيس، صار حقه 125,000 6 كيس، والسنه عم بيع وحده الجبنه ب 3000 مثل ما كنا عم بيعها قبل. ومنقوشة الزعتر السنه عم بيعها ب 1000 المشروحه، وكل الاسعار ضلت هي زادت، مع انه كل شيء غلي بالسوق. تاني واقفة عند ملك المعجنات، بس قبل ما نتروق لازم اجي اعرفكم على توني. توني السنة الماضية طلعنا سوا، قضينا حلقتين بالأرز بياخدوا العقل، وهالمرة زاد شيء، عايش هون صيف شتاء. اليوم عم بتقلي نزل على بيروت، بتنزل بترجع بتطلع. بتحب تضيع قد الدنيا كلها سوا، بحب ضيعته ماكسيموم، فرح يمشي معنا يبرمنا نقضي نهار من بشري على الأرز. بيستحي شوي، فأنا رح أحكي وهو رح يبتسم. اتفقنا، تعودت على الفكرة. نعمل هيك. هاي زعتر مع جبنة. شو رأيك؟ جيت هون من 3 سنين، بعدهم ذاكرين الشباب. نايس. الحلو كله بلدي، 100% بلدي، الزعتر بيعملوه هون، العجينة بتتخمر مزبوط، كله بينشغل من القلب. هذا جو ضايع. اهلا وسهلا فيك، تفضل.
انا هون ما كنت شوفهم الا بالوزاره ببيروت، ويا ريت حدا كان يوزعهم شي محل. عن جد واو. الضيعه مهتمه بالسياحه وشي بيفتح القلب. طيب خلي جوني يخبرنا شو عم بيعملوا للسياحه، واذا حدا سايح جاي لهون شو بيقولوا له. يلا تعرف على جوني. بشري بتضم من أهم 3 مواقع سياحية لبنانية. فيها غابة أرز الرب اللي هي رمز لبنان، وحسب التقليد الديني هي مركز ديني كمان. فيها متحف جبران خليج جبران، فيها وادي قديشة الشهير اللي هو تراث عالمي مع الأرز. يعني ببشري عنا أكثر من 40 مكان سياحي، بين 3 أساسية ذكرتهم وبين كتير غيرهم أماكن ثانوية، إن كان دير قديم، إن كان معلم أثري قديم، مطحنة قديمة، حي قديم، بيت تراثي، من عدا راندوني يعني المشاوير المشي اللي بيقدروا يعملون بجبال لبنان باتجاه أدنة السوداء، باتجاه جبل المكمل. كمان عنا شيء أكثر من 40 سنتيه مشي بيقدر ياخذهم هودي هواة الهايكنج من دلو. تعلمت شغلتين كتير مهمين لكل واحد سايح بلبنان. واحد، كل المحلات السياحية بتسكر نهار التنين، لازم تنتبهوا مش نهار الأحد. 2، كل المحلات السياحية بتفتح الساعة 10، فلسايح جاي على لبنان انتبهوا من التنين ومشي قبل الساعة 10. نايس. عن جد السياحة بتوقف لبنان على إجريه، ضروري نركز عليها. منظر ولا اروع ولا اروع. غير المنطقه، غير بشري الضيعه اللي كتير حلوه، بتوقفوا هون على الطرف بتطلعوا نزول، منظر ولا اروع. من ميل عم شوف الثلج، من ميل عم شوف الضيعه، من ميل عم شوف الوادي. عم نحكي ميات الوفات السنين من التاريخ. تفرجوا وانبسطوا. مش معقول انه معقول حدا بعد يشك انه احلى بلد بالعالم. ما عم بفهم. هيدا درب الجبل، فاخذنا قرار نطلع مشي على الارز. ايه لا عم بمزح. بس في مدفن فينيقي فوق على الراس. توني بعيد، بصير بدي 5 دقايق من بعد هيك مشوي. طيب نطلع لفوق. أول سبور بالسنة. بقول لك ليه راس السنة ما خلصنا أنا. حلوة كتير، حلوة. صخرة مروسة، صار كتير زمان. أول ما تطلع هون بتشوفوا تراب عادي بتفكر إنه جديدة، بس جوا صخور محفورين حفر مثل كأنه كان يقعد التابوت، واحد فوق واحد تحت، وفي حجر بقلب محفور بقلب الصخر مثل كنالات تيزحطوا شي جوا. 3 مقابر. نايس. worth it. المشوي قدها.
متحف حلو كتير واكيد بعتقد كل حدا بالعالم بيعرفه لجبران خليل جبران. ما رح اتفلسف كتير وخبركم شو شفت، فرح نلتقى بقدمه هو يخبرنا اهميه هذا المتحف بهيدي المنطقه وليش لازم كل واحد منكم يجي يزوره. La verdad es que la gente no sabe lo que se pierde por no venir. Todo el mundo, por lo menos en España, yo creo un poco en el mundo occidental, le hace guerra a esta zona y es una pena porque se pierden una maravilla. Estamos muy contentos con los paisajes, con las ruinas que hemos visto fenicias, romanas, con la gastronomía, con la gente, con todo. Con el frío y la lluvia un poco menos, pero estamos muy contentos. ¡Viva Líbano! ¡Viva! تفاجأت كثير بجمال لبنان وطبيعته بالحضارة الكثيفة الحضارات اللي اجت عليه. انبسطوا كثير ورح تشجع كثير الناس اسبان ليجوا على البلد لأنه مش عارفين هن شو عم بيقفوا عليهم. يا ريت كانت كاميرا دايره. قشطنا واجوا الاخوات علينا فهلا رح نرجع نقلع. بعتقد على كفنا طعجة الحديد. تشيرز. فوت عمر قهوة عن جديد. جبران مثل ما بتعرفوا انتم هو صار هلا يعني هو عطي مجد للبنان وللعالم كله سوا. بيجينا من كل اقصى الارض على متحف جبران زوار. كل شخص بيجي لهون ما بيعود له قلب يفل من هون على هالمناظر الحلوة وهالطبيعة. وجبران هو يخيي مخه غير كل الناس. اختار هالمكان هيدا لأنه عارف انه هيدا المكان مميز. مثل كأنه واحد عم بيزور مقر للقديسين قد ما رواق قد ما حلو قد ما لأنه بتحس انت هون هلا انتم ما بعرف اذا حسيتوا بالشعور هيدا. كل شخص بيجي لهون بحس بشعور غريب يعني في شيء هيك في سبيريت يعني حلو كتير. وانتقلنا من الغابة لمحيط الغابة لأنه الغابة كان السبب الأساسي أنه يخليها تموت هو المحيط الصحراوي اللي بيحيط فيها. مشان هيك بسنة 97 أطلقت اللجنة مشروع تحريج الأراضي اللي هي دائر الغابة الدهرية. اللجنة صار عندها مشاتل قدرة إنتاجية أكثر من 200,000 بالسنة و90% نحن من منتوجنا هو أرز. وأكيد نحن ما بنجيب بذر الأرز إلا من أرز الراب ومن محمية أهدن ومن غابة تنورين. نحن اليوم صرنا زارعين بغابة بالغابة اللي هي اسمها غابة أصدقاء أرز لبنان نحن سميناها أكثر من 120,000 أرزة من سنة 97 لغاية اليوم هيدي السنة بال 2019. حتى هيدي السنة نحن زرعنا مش بس ببشري، زرعنا بحتشيت وزرعنا بحصرون كمان لأنه نحن عندنا مشروع انه نتوسع ونربط الغابات ببعضها. السؤال اللي دائما بنسأله لحالنا، اسأل حالك شو عملت للبلد، ما تسأل حالك شو البلد عمل لك. وحدة من الاشياء فيك تتركهم لهذا البلد انك تزرع شجرة تتركها لاولادك واولاد اولادك، وانت اول ما تفل من هذا الدنيا تقول انا زرعت شجرة او اكثر او 10 او 100 او 1000. فكلنا فينا نساهم بنرجع نرد لبنان الاخضر اللي كان زمان. لكن انت اليوم تيجي بتاخذوا الكوز لونه اخضر. نعم. بتنشفه قديش وقت؟ بخليه برا ليفتح. بس يفتح بصير فارط اذا بدك. بس يفرط بصير ننقي البذر المنيح ونكب طيب من بعدها البذره بترجع بتتنشف من بعدها البذره بتنحط بالبراد لشهرين قبل الزرع. نحن نزرع بالربيع. اوكي. وبهيدا الوقت كمان هي بتكون بالبراد عم تفرخ لانه بتكون في شويه رطوبه على درجه +4. فبنفرق بتشيلها من البراد يعني مثل بتحط قمح وببلش يطلع شوي. مزبوط. قالوا لي ما نفوت على المطبخ وبدنا نطبخ بدنا نولعها. لكن يلا ليتس جو. يلا المطبخ الصغير بيساع 1000 محب 100%. مطبخ كثير صغير وفايتين تنتعرف على مروان. البرات لبنان دغري على بشري. لو كان يتعلم منا. ايه لو الرجعه كانت على بيروت يمكن ما كنت رجعت، بس الرجعه كانت على بشري ومصر اني ارجع على بشري. كنت بليز اتعلموا منه، رجعوا من محل ما كنتوا بالعالم على الضيعه. ضروري نرجع على الضيعه، ضروري. وضروري نشتغل مع الضيعه، ضروري نشتغل مع اللوكلز، ضروري نشتغل مع يلي عايشين ببشري اتليست بقضاء بشري. في كثير بدني؟ في بدك بوصي حبيبي.
هيدي اسمها ذا بيج بوس، بتجي دبل هام، شقفة موتزاريلا بالنص مع اونيون رينجز، وروعة رح تطلع. رح نجرب. ايش شغله يعني اليوم اختراع جديد يلي هي اللودة بيتزا مع بيبروني 100%. بس عملناها كالسوني يعني مسكرة. تخيلوا كل المكونات بدل ما يكونوا على 30 سم صاروا فوق بعضهم. فهيدي شغل رح نمعسه هيك بكمل يعني لحمتين موتزاريلا كله هوم ميد الا الخبزه. انترناشونال فود مع نفس الضيعه. مثل ما خبرنا هي منا عجينه لبنانيه، هي منا عجينه طليانيه، شي بالنص بين اثنين، كتير رقيقه مع نوتيلا على الوجه، ظابطه عظيم، ما بتعلك، تقرش شوي. هيك بتبلش القعدة على طاولة لبنانية. خبز محمص من الفتوش ما حمص. حتى البطاطا ما بدها كاتشب. حتى البطاطا بلدية بدها شوية حمص. لحمة بلدية تابلة بلا توم بلا بصل بلا شيء، بيور. طلع صحن الحمص قديش معمول حلو، وبقلبه فيه قوارمة مع الليق اللازمة. شفت الدسم تبع اللي مش معقول مش معقول. اجا قرص الكبة مع شحمة. بصغرت جماعة الماضي قصيته بالسكينة كلت عيطه وقالوا لي هيدا بس بالايدين. فرح نلعب زيت اللعبة هون ونقصه بالايد مزبوط. تنشيل الشقفة الفوقانية، بدك شي ليمون ها، بتقصوا شقفة صغيرة منها، بتغطسوها جوا بكل الشحمة اللي شايفينها. بحبها مع شوية حمص وبتاكلوا كبة. مش معقول. قرشتها من برا ولا ألذ من هيك، محمصة مزبوط، كتير طرية من جوا. الشحمة اللي بقلبها عطيتها طراوة غير شكل، ويلي بده ينبسط ولا بيعد كالوريز ولا بيعطى الهم، بحط الضحكة على وجهه وبياكل أطيب أكل بالعالم يلي هو لبناني أكيد. وهذا كيس في شغله بدي اقول لك ايه عادي بالجبل، بيقولوا النفس على العيش، وهيدي اكثر شيء مميزه عندنا نفس على العيش. بيعرف طوني ماني عم حكيك نحن شي 20 سنة تعوا كله لقمة رائعة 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 عن جد. فيني اقول لك الحمص بالقوارمة توب، ورق عنب حموضتهم مثل ما هي لازمة، البطاطا مثل ما كانت ستي تعملهم. هودي بطاطا من الارز مش معقول. والكبة لك رح يغاروا منكم جماعة صغار تأهدن. لا نحن ما بيغاروا منا. كيسة تشيرز. كيسة. هيدا هو المطعم. باي. مطعم جسر القمر على طريق الأرز. قبل ما توصلوا بشي 3 دقايق، ما بضيع على اليمين لقمة توب. فعلا ما أكلت شي مش طيب، ومش مش طيب عادي، طيب بيوند. تعالوا لهون. نحن بالأرز
ما بنقص خشب الأرز، نحن بنبيع الأشياء اللي بتتكسر بنشتريها من اللجنة وبنصنعها على إيدنا. شغلة يعني من وقت ما كنا ولاد مع أهلنا نحن بنشتغل بهيدا البزنس. عم تكتب عم تحفر مثل ما كأنها عم تكتب بقلم رصاص يعني بسهولة مش معقول ومنا حتى معلمته قبل. بنكتب تكست كبير كمان مش بس كتابة عادية. وصلنا على غابة الأرز، بغابة الأرز وقفت أخذت هدية معي. نو جارليك نو أونيونز، أحلى بلد بالعالم. ولبنان 2020 هولي من خشب الأرز، بس الأرز ما بينقص، ممنوع، كل شيء خشب يقع على الأرض، بيتنشف، بيرجع بينحفر وبينعطى للسواح. فرح ناخد الراكات ورح نطلع على قلب الغابة. كتير قليل الناس اللي فاتوا على قلب الغابة، رح تشوفوا سوا الشجر، التلج. هلا يعني التلج كتير حلو، عم تطلج ندافة كتير خفيف، ونقدر نفوت قد ما بنقدر نصور الأرزات من تحت، منظر رائع رائع رائع. فرح ألبس الراكات وبنطلع طلوع. على علو 2090 متر، العاصفة عم تتحضر، حرارة بعتقد -1، هوا بلش يقوى، وهيدا البيستات. رح نشوف إذا حدا من الشباب يطلع لنا بالراتراك أو شو بسموه كمان؟ بالداموز. مزبوط. يلا. صعب سواقتها، ما بيقش قدامه الا ابيض، ولا في اشارات طريق، ولا في زيح صفر بنص الطريق، ما في شيء، في ابيض. بتحدل وبتمشي، وهلا بتحضروا البيستات لبكره على بكره، مظبوط؟ يلا عظيم. بنطلع ونشوف بيستات سكي، موسم الأرز رح يطلع كثير حلو، لطريقكم ابتداء من بكره تعملوا سكي هون ببيستات بتاخذ العقد. نايمين هون اليوم. نايس. بونجور. حلو كوزي.
كنباية حمر، شمينيه ريدي، بعد زينة نوال. هيك تنعمل برمة سريعة قبل ما نشوف مين يستقبلنا. درينك قاعدة على رواق وعندكم ازاز من 4 ميلات. رائع. نايس روم. نحن بنحب التشالنج بطبيعتنا وبنحب نكون عندي باب. يعني من الاول انا هذا ثاني باب بفتحه، كثير بيهمني يكون عندي باب. والارز نحن منطقتنا يعني عندنا امل كبير بالمنطقه. صار لك 10 ايام؟ صح. بتفتح كل يوم؟ نفتح خميس جمعة سبت احد، بس بفرصة العيد كنا فاتحين كل يوم. قعدة جبلية 100%. الحلوم، البطاطا، التشيز جارليك بريد بلا جارليك، وبالاخر بيتزا اون توست. كثير حبيت الفكرة. قشة التوست مثل الباندومي وعليه كل الانجريدينتس تبع البيتزا ولا لازم هيك. نهار حلو كثير، وانا كثير مآمن انه هيدي السنة هي سنة الضياع. انا مآمن انه الناس رح ترجع على الضيعة اكثر، انا مآمن انه الضياع رح ترجع تعيش اكثر واكثر وبطلت الضيعة مصيف. كثير انبسطت اليوم، انبسطت ببشري، انبسطت بالارز، انبسطت بالهيروز اللي اكتشفتهم، اللي تعرفت عليهم بالثلجات بالطقس، وفايت نام مع اكبر ضحكة على وجهي، وكثير محمس لنهار بكره رح اترككم يا سوربريز. يلا good night and I'll see you tomorrow. ما بعتقد حدا مجنون كفايه على الساعة 6:30 هلا، الشمس عم تطلع، الحرارة 2 تحت الصفر، رواق مش معقول، شي بمجد الخالق، أصوات الطبيعة بتاخد العقل. رح نوعى شوي شوي قبل ما هون بعد ساعتين يعبوا السواح وتعجق الطريق.
السنة الماضية تعرفنا على داني مسؤول هون على مركز التزلج يلي هو بيفتحوا الطرقات. عبالي فرجيكم قديش بيتعبوا قديش بيتعذبوا كيف بيوعوا بالثلجات، كيف بيوعوا من الساعة 5 برد ماكسيموم تيأمن انه الطرقات مفتوحة لراحتكم وسلامتكم. رح نطلع معهم جرافتين اليوم على الطريق اللي لازم تشتغل. داني خبرني قديش بتعبوا، اي ساعة بتوعوا، كم نهار بالسنة بتشتغلوا؟ خبرني. نحن مبدئيا بياخذونا موسميين بوزارة الاشغال بفصل الشتاء، يعني 5 أو 6 شهور. نحن بالعواصف مبدئيا 24 على 24. احساس المساء كان في رياح بسرعة تقريبا 80 كيلومتر. هيدي جاب الثلج مثل ما انتم شايفين قدامنا على طريق تلسكي، حوالي متر جامعة سماكة حوالي متر على الطريق. هودي طالعين هلا بنرجع نشيلهم على جنب ما يقدروا الرواد يطلعوا على السكي طبعا. بيتعبوا. انا اجري مش حاسس فيهم، اصابعي مش حاسس فيهم. تخيلوا هن 6 اشهر بالسنه اون كول 24 ببلشوا من 4 الصبح، فالله يخليهم بصحتهم ونحن بنكفي البرمه. بعدني مش حاسس باجري وبعدني مش حاسس بايدي، بس كثير جعت. صار وقت الترويقه. كرواسون، خبز، واو فريش، لبنه، بيض، يعني الترويقه المضبوطه. وواحد يكون قاعد هون، الناس بعدها نايمه، بيوعوا على 10، نحن رح يوعوا على الساعه 5:30 مثلنا. عم بتشوفوا الثلج برا، ضو فايت من وين ما كان. اكسبشنال لبنه مع زيت زيتون. شوية لبنة وزيت زيتون، بتطرى بتصير أطيب بكتير. بلشت تتلج، كبست تلج. يا ريتها كبست تلج امبارح بالليل طلع لهون. الطرقات مفتوحة، التلج كتير حلو، منه برد بس هيك نازل على رواق. السيارات بلشت تتغطى وطالعين ناطرينا بالبيست سكي. هير يلا حضر صفوف سي لانه كل الكاميرا صارت ماي. ما في منك برافو. يلا طالعين. الثلج كتير حلو عم بيقوى، بس في ناس عم تعمل سكي. Let's discover. طالعين هلا ناس عم تعمل سكي. طالعين رح نطلع بالتلسكي. الثلج كتير قوية، ما رح نعمل سكي، برد. ان شاء الله نوصل. مثل الماضية وكتير حلو. فرح نركب الجو برو نفرجيكم الصور مع التليفون والكاميرا، ورح اعرفكم على إيلي يلي هو مدير المحطة. Here we go. كول. نحن بيستاتنا اول شيء بتبلش على 2090 بتخلص على 2890. يعني عندنا تقريبا 800 متر دينفيلاسيون. عندنا
5 ريمونتي ميكانيك والبيست عنا بتتميز انه كلها مفتوحه على بعضها، يعني فيك تعمل وين بتحب تعمل سكي فيك تعمل. عنا دي بيست يعني ليميتي، بس فيك تعمل اوت بيست وكله بيوصلك على زيت المحل لتحت على الديكار. وبيستاتنا السنه هلا مثل ما شايفين الموسم بلش منيح، بعد الطقس بشع بس في ناس عم تطلع ومتشوقه تعمل سكي، حتى تحت الثلج عم ينعمل سكي وكثير حلو وكثير الجو حلو، وبندعي كل الناس يطلعوا. وعملنا جائزة السنة لأنه بالنسبة للوضع الاقتصادي عملنا جائزة إنه نزلنا أسعارنا كلها سوا، وتقدر الناس تطلع تعمل سكي وتستفيد من الموسم الحلو. وأهلا فيكم. ما بعرف شكلي كيف، بعرف انه مش حاسس بعظامي وانه جينزي مي وراكد اقعد بقلب الشودير. مثل ما واحد بياكل ببيته بيجي بياكل بيست سكي. مين قال انه واحد عم بيعمل سكي لازم ياكل برجر تشيب وغالي فريت كيف ما كان، وبالاخر واحد بيقول الاكلات بالسكي هي هيك اخر شيء؟ لا، واحد بيجي بياكل اكل بيض غير شكل، البيض بالفخاره مش حيالله، الجبنه الزعتر والجبنه من الضيعه. اكيد. Too good to be true. Thanks. يلا هات ناكل سوا. دايما زعتر مع لبنه خياره زيتون. من هون بيخلصوا 48 ساعه ببشر الارز. شو ما رح اقول بكون عم خفف من قيمتهم هال 48 ساعه، لان بعتقد الصور حكيت عن حالها. يا احلى بلد بالعالم على 2100 متر. بقلكم باي، نلتقى بالحلقه اللي بعدها. تعالوا زورونا، لبنان بيعقد. يلا تشاو.